الصحة تاج على رؤوس الأصحاء لا يراه إلا المرضى. وفي هذا البرنامج أعزائي المشاهدين يا من تتابعونا خلف الشاشات في كل بيت، نصحبكم فيه لنخوض في غمار الحديث عن العديد من الأمراض والمعلومات الطبية التي يجب على الكثير من الناس معرفتها حتى يتسنى لهم اتخاذ التدابير الوقائية اللازمة للحد من الأمراض إن وجدت، وكذلك خطورة التعامل مع بعض الأعراض والأمراض الطبية. في هذه الحلقة سنتحدث عن السعال أو ما يسمى الكحة، وهو عبارة عن رد فعل طبيعي يبذل من جسم الإنسان للتخلص من بعض المواد الضارة والمواد المهيجة التي تمر عبر فتحتي الأنف وكذلك الفم، وهم مجرى التنفس الخاص بجسم الإنسان وبالجهاز التنفسي تحديدا العلوي. فعندما تتهيج هذه المجاري التنفسية بسبب جسم غريب أو بسبب الغبار أو التراب أو العوالق، تحدث هذه الكحة أو السعال كرد فعل، يعني بشكل إرادي أو غير إرادي أحيانا. وقد يستمر هذا السعال لبضع ثواني من أجل التخلص من هذا الجسم الغريب. السعال والكحة عند بعض الناس قد تستمر إلى 3 أسابيع بشكل متقطع وغير مستمر، وسرعان ما تذهب بعد 3 أسابيع نطلق عليها السعال الحاد أو الكحة الحادة. لكن إذا استمرت إلى أكثر من 3 أسابيع فنقول أن هذه الكحة هي كحة مزمنة، ويجب علينا التنبه وطلب الاستشارة الطبية. أيضا من أنواع السعال قسمت بشكل آخر من الناحية الطبية. عندي السعال الجاف، الكحة أو يسمى باللهجة العامية الحافة، التي تكون بدون بلغم، يعني جافة ما فيش فيها أي مكون لزج أو رطيب أو سائل. أو السعال المصحوب ببلغم، وهذه تترافق مع البلغم أو هذا السائل الذي يخرج، غالبا ما يكون على شكل مخاط. وقد تستمر الكحة مثل ما هو الحال في الكحة والسعال الحاد والمزمن لعدة أسابيع بالنسبة للمزمن، ولعدة أيام إلى 3 أسابيع بالنسبة للحاد. الكحة ما هي أسبابها؟ قلنا إما جسم غريب دخل إلى مجاري التنفس يحاول الجسم التخلص منه عن طريق هذا الرد الفعل، إما أيضا أن يكون بسبب التهاب أو عدوى سواء كان فيروسية أو بكتيرية في الجهاز التنفسي العلوي، مثلا التهاب الأنف، التهاب الجيوب الأنفية، التهاب اللوزتين، التهاب الحنجرة، التهاب البلعوم وما إلى ذلك. أيضا من الأسباب ربما يكون مرتبط ببعض الأمراض المتعلقة بالجهاز التنفسي، مثل التهاب الرئتين أو التهاب القصيبات الهوائية مثل ما هو الحال عند الأطفال. ممكن أن يكون بسبب السعال ما يسمى بالسعال الديكي، أمراض الحساسية المختلفة، أيضا بسبب الربو، بعض الالتهابات في الرئة وأجزاء من الرئة، أيضا بسبب مرض السل، أيضا بسبب عوامل بيئية. ربما هذا الشخص الذي يعاني من السعال، خاصة السعال المزمن، يكون ساكن بالقرب من بعض عوادم السيارات أو عوادم المصانع. هذه كلها العوامل، سواء كان أسباب طبية أو عوامل بيئية، تساهم بحدوث السعال أو الكحة. إذا تعرفنا الآن على أسباب السعال وتعريف السعال وكذلك آلية حدوث السعال. أحيانا السعال يكون مصحوب بالزكام وبنزلات البرد. فهذا السعال على طول بدل ما يكون جاف أو حاف يكون رطب، لأنه المجرى واحد للحلق وللأنف. تتسرب هذه القطرات من الأنف والسائل المخاطي إلى جوف الحلق. فنفس الفكرة مثل ما ذكرنا بداية الحلقة، أنه يدخل هذا السائل إلى الجوف الحلق ويحاول الجسم يتخلص منه عن طريق السعال أو عن طريق الكحة. أيضا استخدام بعض الأدوية قد يساهم بإحداث السعال، خاصة بعض الأدوية لبعض الأمراض التي لا يتسع المقام لذكرها ولا داعي للحديث والتفاصيل عنها. لكن بقي جزء مهم جدا للحديث عن هذه الحلقة، وهو تشخيص السعال. للحصول على تشخيص السعال يجب على المريض أولا أنه من تعدى فترة السعال أكثر من 3 أسابيع يذهب للاستشارة الطبية. أحيانا لا يكون أقل من 3 أسابيع السعال لكن مصحوب بأعراض مزعجة: حمى، ارتفاع درجة الحرارة، التهابات في الأنف، التهابات في جوف الحلق،
اضطرابات في النوم، إجهاد، انزعاج، قلق، توتر، اضطرابات، يجب عليه أن يذهب إلى الطبيب فورا. تشخيص السعال يعتمد على الحالة المرضية للمريض، متى بدأ السعال، هل استمر، هل هو متقطع، هل هو مصحوب ببلغم، نوع البلغم، شكل البلغم، هل السعال مصحوب بأعراض أخرى، التهابات صدرية، أمراض الربو وما إلى ذلك. هل السعال يأتي بشكل الوضع أثناء الوضع الاعتيادي أو أثناء الراحة أم لا، أثناء ممارسة الرياضة وبذل جهد يأتي السعال. هذه كلها الجزئيات تهم الطبيب. فأنت أيها المشاهد، عزيزي المشاهد، عزيزتي المشاهدة، يجب عليك وعليك شرح كل التفاصيل هذه والجزئيات للطبيب، لأنه كل جزئية أو كل تفصيل وكل معلومة دقيقة من المعلومات الآنفة ذكرها تهمنا كأطباء من أجل الوصول إلى التشخيص السليم. سنأتي على علاج السعال، سنأتي كذلك على أهم الطرق الوقائية وكيف نتعامل مع هذه الحالات، لكن بعد هذا الفاصل. حياكم الله من جديد، وعودة حميدة لاستكمال باقي الحديث عن السعال والكحة، هذا العرض الشهير والمتواجد دائما في مجتمعنا وما حولنا في البيت والأسرة والمحيط. السعال وكيفية التشخيص عند الذهاب إلى الطبيب وشرح كل التفاصيل التي يجب أن يعرفها الطبيب. هنا يلجأ الطبيب إلى استخدام وسائل التشخيص. أولا بعد أخذ التاريخ المرضي يقوم بالفحص السريري، وغالبا يتم استخدام السماعة الطبية ووضعها على الصدر. السماعة الطبية مهمة جدا لتشخيص التهابات الصدر، تشخيص الربو، أيضا كذلك لتشخيص بعض الأمراض المتعلقة بالجهاز التنفسي عن طريق بعض الأصوات التي يسمعها الطبيب وتساعده في عملية التشخيص. ولكن هذه لا تغني أحيانا، ربما يحتاج الطبيب إلى فحوصات الدم، يحتاج كذلك إلى بعض التحاليل المخبرية الأخرى، يحتاج إلى الأشعة، أشعة الصدر لرؤية تفاصيل الصدر، وأيضا يحتاج الطبيب لربما إلى الأشعة المقطعية وأشعة الرنين في الحالات المتقدمة. في إشارات خطيرة لمن يعاني من السعال، أنه يجب أن لا ينتظر إلى حد مدة 3 أسابيع أو إلى عدة أيام سرعان ما يذهب إلى الطبيب. إذا كان السعال مترافق مع حمى مع ارتفاع درجة الحرارة، السعال مترافق مع آلام شديدة في الصدر، السعال يؤدي إلى جهد العضلات ويؤدي إلى مشكلة في التنفس، السعال يؤدي إلى الربو، السعال مصحوب ببلغم قيحي وصديدي ذو رائحة نتنة وعفنة. هذه كلها الأسباب أو الأعراض المترافقة مع السؤال تعطينا إشارة أنه يجب علينا الذهاب بشكل مبكر وفوري إلى الطبيب لتقييم الحالة. لكن أثناء وجودك في البيت عزيزي المشاهد، كيف تتعامل مع السعال؟ ننصح المرضى دائما برفع الرأس أثناء النوم، خاصة من لمن يعانون من السعال الرطب، لأنه البلغم دائما إذا كان الشخص على هذه الوضعية مستلقي، البلغم سينتقل من تجويف الحلق إلى تجويف الأنف، ربما إلى الجيوب الأنفية، ربما إلى الأذن الوسطى، في هذه المجاري سيكون متجول، فبالتالي سنعاني أيضا من التهاب أذن وسطى، سنعاني من التهاب جيوب أنفية، التهاب أنف، وعديد من الالتهابات في المناطق المحيطة. أيضا من النصائح الحفاظ على رطوبة الجو وعدم تشغيل المكيف، لأنه الجو البارد يفاقم السعال، الابتعاد عن التدخين، الغبار، التراب، الاحتكاك بالحيوانات. دائما ننصح بتناول كميات كبيرة من الماء من أجل ترطيب الحلق. أيضا ننصح باستخدام الغرغرة والماء والملح من أجل ترطيب الحلق. أيضا ننصح المخالطين لمريض السعال ومن لديه عرض الكحة بتجنب الاحتكاك واستخدام الأدوات الخاصة به. أيضا التحسس ربما يكون ناجم من بعض أنواع حبوب اللقاح والأزهار والحيوانات وكذلك النباتات. هذه الأشياء كلها المريض يجب أن يتجنبها. من الأساليب الخاطئة بالتعامل مع السعال استخدام بعض الخلطات الشعبية، استخدام بعض الأدوية الغير معروفة والغير أيضا يعني مثبتة علميا من أجل السعال. انتشرت الآن في الآونة الأخيرة بعض التراكيب العشبية، أوراق نباتية خاصة بالسعال، أنواع مختلفة من الطب الشعبي يمارسونها على السعال.
هذه الأشياء ربما تذهب بالسعال، لكن يغيب على الطبيب وعلى المختص التشخيص الحقيقي للسعال. السعال عند الأطفال دائمًا يرتبط بالتهابات الجهاز التنفسي العلوي. ننصح الأمهات بلبس الملابس، لبس أطفالهن الملابس الغليظة، وعدم لبس الملابس الخفيفة، عدم التعرض للبرودة وخاصة برودة الجو أو برودة المكيف. عدم تناول السوائل الباردة، لأنه دائمًا السوائل الباردة تزيد من فرصة واحتمالية التهاب اللوزتين والتهاب جوف الحلق. هذه ربما أيضًا بشكل أو بآخر تؤدي إلى وجود هذا العرض أو السعال الجاف. السعال الذي يعطينا إشارة حمراء أو ما نسميه نحن علامة ناقوس خطر هو السعال المستمر لعدة أسابيع، ويكون مصحوب ببلغم يحتوي على البقع الدموية، يعني سعال مصحوب بدم. هذا يدل على بعض الأمراض الذي لا داعي حقيقة لذكرها، حتى لا يختلط على المشاهد أنه نحن نقوم بعملية التشخيص من خلال هذا البرنامج. لا، نحن فقط نقول أنه في إذا سعال عندك أكثر من 3 أيام أو أكثر من أسبوع، وفي الأعراض اللي ذكرناها من ارتفاع درجة حرارة والربو وصعوبة في التنفس وإجهاد وإعياء وتعب عام، مع وجود هذه البقع الدموية الحمراء، هنا يجب التنبه أن هذا السعال لا يمر مرور الكرام، فيجب استشارة الأمراض الصدرية من أجل تقييم وتشخيص الحالة. السعال والكحة، هذا العرض الشهير المنتشر، تناولناه معكم في هذه الحلقة من الواحة الطبية وخضنا في تفاصيله، لكن نذكر أن المهم والأهم لكم أعزائي المشاهدين كيفية التعامل مع السعال والتدابير المنزلية. وإذا زادت مدة السعال عن 3 أسابيع حتى ولم يظهر عليه أعراض أخرى خطيرة، يجب استشارة الطبيب، فما خاب من استشار. ودائما الله عز وجل يقول: فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. فالعلم يتوسع والعلم يتطور، وكثير من الأمراض وكثير من الأشياء الطبية تكتشف يوما عن يوم. ونتمنى إن شاء الله تعالى أن نقدم لكم معلومات طبية سهلة ومبسطة حتى يتسنى لكم معرفة آلية وكيفية التعامل مع مرضاكم في بيوتكم. نتمنى لكم الشفاء والسلامة والصحة والعافية. وكذلك نشكر في ختام الحلقة طاقم عمل البرنامج وكذلك المشاهدين الكرام. تقبلوا تحياتي، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.